بسم الله الرحمن الرحيم. يا سيد يا سند يا صمد يا من له المستند اجعل لي فرجا ومخرجا مما أنا فيه، واكفني فيه وأعوذ بك. بسم الله التامات يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رزاق يا بارئ يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا مالك يا قادر يا وهاب يا تواب يا حكيم. يا سميع يا بصير يا غفور يا رحيم يا غافر يا شكور يا عالم يا عادل يا كريم يا رحيم يا ودود يا غفور يا رؤوف يا مغيث يا مجيب يا حبيب يا منيب يا رقيب يا معيد يا حافظ يا قابض يا حي يا مالك يا باعث يا وارث يا رحيم يا راحم يا فاتح يا فارج يا فاخر يا معز يا مذل يا معين يا مبين يا جليل يا جميل يا كفيل يا وكيل يا دليل يا حي يا قيوم يا جبار يا غفار يا حنان يا منان يا ديان يا غفران يا برهان يا سبحان يا مستعان يا سلطان يا أمين يا مؤمن يا متكبر يا شكور يا عزيز يا علي يا وفي يا زكي يا قوي يا غني يا محق يا معطي يا آخر يا أحسن الخالقين يا خير الرازقين يا خير الغافرين يا خير المحسنين يا خير الناصرين يا أرحم الراحمين يا نور السماوات والأرض يا نور السماوات والأرض يا هادي المضلين يا دليل المتحيرين يا خالق كل شيء يا فاطر السماوات والأرض يا هادي المضلين يا مفتح الأبواب يا مسبب الأسباب يا رفيع الدرجات يا مجيب الدعوات يا ولي الحسنات يا غافر الخطيئات يا محيي الأموات يا ضاعف الحسنات يا دافع البليات. اللهم احفظ صاحب هذا الدعاء من الطاعون والزلزلة والفجاة والوباء ومن شر السلطان الجابر وشر العين السوء ومن السلطان الجابر وشر العين السوء ومن شر الأعداء
ومن شر الجن والإنس بحق لا إله إلا هو الحي القيوم بحق كافها يا عين صاد وبحق حميم عين سين قاف وبحق محمد المصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم وبحق سيدنا أبي بكر الصديق وبحق عمر بن الخطاب وبحق عثمان بن عفان وبحق علي المرتضى رضي الله تعالى عنهم أجمعين والأئمة الهدى وبحق اللوح والقلم والكرسي والعرش وبحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم اللهم احفظ صاحب هذا الدعاء من شر كل ذي شر ومن شر طارق الليل والنهار ومن شر والد وما ولد ومن شر ما يلج في الأرض وما يخرج منها وهو الغفور الرحيم اللهم احفظ صاحب هذا الدعاء من شر الأعداء ومن شر جميع المحنة والداء ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد يا رب بعزة عزتك والقهر بلطفك والرحمة رحمتك يا واهب العطايا يا دافع البلايا يا غافر الخطايا يا ستار العيوب يا نور الغيوب يا نور القلوب يا حبيب القلوب يا قاضي الحاجات يا رحمن الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين بحق إلى الله تصير الأمور اللهم أستودعك نفسي وروحي ومالي وأولادي وجميع ما أنعمت علي في الدين وجميع ما أنعمت علي في الدين والدنيا والآخرة إنه لا يضيع صانيك يصونك ومحفوظك ومامولك ولا يجيرني أحدا منك ولن أجد من دونه ملتحدا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين
وسلم تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا سيد يا سند يا صمد يا من له المستند اجعل لي فرجا ومخرجا مما أنا فيه، واكفني فيه وأعوذ بك. بسم الله التامات يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحمن يا رحيم. يا خالق يا رزاق يا بارئ يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا مالك يا قادر يا وهاب يا تواب يا حكيم يا سميع يا بصير يا غفور يا رحيم يا غافر يا شكور يا عالم يا عادل يا كريم يا رحيم يا ودود يا غفور يا رؤوف يا مغيث يا مجيب يا حبيب يا منيب يا رقيب يا معيد يا حافظ يا قابض يا حي يا مالك يا باعث يا وارث يا رحيم يا راحم يا فاتح يا فارج يا فاخر يا معز يا مذل يا معين يا مبين يا جليل يا جميل يا كفيل يا وكيل يا دليل يا حي يا قيوم يا جبار يا غفار يا حنان يا منان يا ديان يا غفران يا برهان يا سبحان يا مستعان يا سلطان يا أمين يا مؤمن يا متكبر يا شكور يا عزيز يا علي يا وفي يا زكي يا قوي يا غني يا محق يا معطي يا آخر يا أحسن الخالقين يا خير الرازقين يا خير الغافرين يا خير المحسنين يا خير الناصرين يا أرحم الراحمين يا نور السماوات والأرض يا نور السماوات والأرض يا هادي المضلين يا دليل المتحيرين يا خالق كل شيء يا فاطر السماوات والأرض يا هادي المضلين يا مفتح الأبواب يا مسبب الأسباب يا رفيع الدرجات يا مجيب الدعوات يا ولي الحسنات يا غافر الخطيئات يا محيي الأموات يا ضاعف الحسنات يا دافع البليات. اللهم احفظ صاحب هذا الدعاء من الطاعون والزلزلة والفجاة والوباء ومن شر السلطان الجابر وشر العين السوء
ومن السلطان الجابر وشر العين السوء ومن شر الأعداء ومن شر الجن والإنس بحق لا إله إلا هو الحي القيوم بحق كافها يا عين صاد وبحق حميم عين سين قاف وبحق محمد المصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم وبحق سيدنا أبي بكر الصديق وبحق عمر بن الخطاب وبحق عثمان بن عفان وبحق علي المرتضى رضي الله تعالى عنهم أجمعين والأئمة الهدى وبحق اللوح والقلم والكرسي والعرش وبحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم اللهم احفظ صاحب هذا الدعاء من شر كل ذي شر ومن شر طارق الليل والنهار ومن شر والد وما ولد ومن شر ما يلج في الأرض وما يخرج منها وهو الغفور الرحيم اللهم احفظ صاحب هذا الدعاء من شر الأعداء ومن شر جميع المحنة والداء ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد يا رب بعزة عزتك والقهر بلطفك والرحمة رحمتك يا واهب العطايا يا دافع البلايا يا غافر الخطايا يا ستار العيوب يا نور الغيوب يا نور القلوب يا حبيب القلوب يا قاضي الحاجات يا رحمن الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين بحق إلى الله تصير الأمور اللهم أستودعك نفسي وروحي ومالي وأولادي وجميع ما أنعمت علي في الدين وجميع ما أنعمت علي في الدين والدنيا والآخرة إنه لا يضيع صانيك يصونك ومحفوظك ومامولك ولا يجيرني أحدا منك ولن أجد من دونه ملتحدا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر برحمتك يا أرحم الراحمين
وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا سيد يا سند يا صمد يا من له المستند اجعل لي فرجا ومخرجا مما أنا فيه واكفني فيه وأعوذ بك بسم الله التامات يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رزاق يا بارئ يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا مالك يا قادر يا وهاب يا تواب يا حكيم يا سميع يا بصير يا غفور يا رحيم يا غافر يا شكور يا عالم يا عادل يا كريم يا رحيم يا ودود يا غفور يا رؤوف يا مغيث يا مجيب يا حبيب يا منيب يا رقيب يا معيد يا حافظ يا قابض يا حي يا مالك يا باعث يا وارث يا رحيم يا راحم يا فاتح يا فارج يا فاخر يا معز يا مذل يا معين يا مبين يا جليل يا جميل يا كفيل يا وكيل يا دليل يا حي يا قيوم يا جبار يا غفار يا حنان يا منان يا ديان يا غفران يا برهان يا سبحان يا مستعان يا سلطان يا أمين يا مؤمن يا متكبر يا شكور يا عزيز يا علي يا وفي يا زكي يا قوي يا غني يا محق يا معطي يا آخر يا أحسن الخالقين يا خير الرازقين يا خير الغافرين يا خير المحسنين يا خير الناصرين يا أرحم الراحمين يا نور السماوات والأرض يا نور السماوات والأرض يا هادي المضلين يا دليل المتحيرين يا خالق كل شيء يا فاطر السماوات والأرض يا هادي المضلين يا مفتح الأبواب يا مسبب الأسباب يا رفيع الدرجات يا مجيب الدعوات يا ولي الحسنات يا غافر الخطيئات يا محيي الأموات يا ضاعف الحسنات يا دافع البليات
اللهم احفظ صاحب هذا الدعاء من الطاعون والزلزلة والفجاة والوباء، ومن شر السلطان الجابر، وشر العين السوء، ومن السلطان الجابر، وشر العين السوء، ومن شر الأعداء، ومن شر الجن والإنس بحق لا إله إلا هو الحي القيوم بحق كافها يا عين صاد، وبحق حميم عين سين قاف، وبحق محمد المصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم، وبحق سيدنا أبي بكر الصديق، وبحق عمر بن الخطاب، وبحق عثمان بن عفان، وبحق علي المرتضى رضي الله تعالى عنهم أجمعين، والأئمة الهدى، وبحق اللوح والقلم والكرسي والعرش، وبحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. اللهم احفظ صاحب هذا الدعاء من شر كل ذي شر، ومن شر طارق الليل والنهار، ومن شر والد وما ولد، ومن شر ما يلج في الأرض وما يخرج منها، وهو الغفور الرحيم. اللهم احفظ صاحب هذا الدعاء من شر الأعداء، ومن شر جميع المحنة والداء، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. يا رب بعزة عزتك والقهر بلطفك والرحمة رحمتك، يا واهب العطايا، يا دافع البلايا، يا غافر الخطايا، يا ستار العيوب، يا نور الغيوب، يا نور القلوب، يا حبيب القلوب، يا قاضي الحاجات، يا رحمن الدنيا والآخرة، يا أرحم الراحمين. بحق إلى الله تصير الأمور. اللهم أستودعك نفسي وروحي ومالي وأولادي وجميع ما أنعمت علي في الدين، وجميع ما أنعمت علي في الدين والدنيا والآخرة، إنه لا يضيع صانيك، يصونك ومحفوظك ومامولك، ولا يجير لي أحدا منك، ولن أجد من دونه ملتحدا.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا.